أهل بالقاسم سعيد، مدير دوري المرحوم زهر شقاف، منظم من طرف الشبيبة الحركيه. حنا الان في النهاية ديال الدوري اللي هو النسخة الثانيه، اللي عرف مشاركة جد مهمه. كان هناك ثمانية فرق يتباراو طيلة 20 يوما، تاهلوا منهم اربع فرق، والان المقابلة النهائية اللي كتجمع بين شباب النصر ونقل المغرب العربي. ونتمنوا التوفيق اللي كان احسن في الاداء، ونتمنوا الفريق للجميع. وبالمناسبة كنشكروا كل من ساهم في نجاح هذا الدوري، منهم المنسق الشبيبة الحركية السي عراسي، وكذلك المندوب النائب الاقليمي الشبيبة والرياضه، وكذلك مدير المراقب الرياضي السيسي الامير، صراحة اللي مدوا لي يد المساعده، اللي كانوا ساهموا معنا مساهمة كبيرة في نجاح هذا.